عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد. دلوقتي اوريكم ان شاء الله طريقة لحام الاكسدام. لو اتكسر معاك او اتخبط مثلا منك بالعربية وحصل له شرخ، بطريقة سهلة وجميلة. كاوية، انا عامل كاوية على ايدي سخان بتاع عربية جاز. خدته بيشتغل 12 فولت، احمى من المكوة العادية اللي احنا بنشتريها 30 و40 جنيه ديت وبتبوظ بسرعة. فالسخان ده كويس. اهم حاجة دلوقتي ان انت تقعد الاكسدام على الشرخ زي ما انتوا شايفين اهو، وبالمكوة تاخد بالك تديله سنة كده زي ما انتوا شايفين، تسيح ده على ده يقوم ماسك منك. وبعد كده تاخد بالك هوريك بقى ايه الطريقة التانية بعد ما تعمل دوت كده وتسيحه على بعضه. هوريك الطريقة، نقطع حتة سلك على القد ونثبتها بالمكوة تقوم السلكة غارزة جوه، يترجع لك الاكسدام زي ما كان. بس اهم حاجة تقعد الشفف من بره على بعضيها. دلوقتي يا جماعة ده حتة السلك، سلك حديد اللي هو بتاع الشباك من عند الموان، بيتباع المتر ما يتجاوزش 10 جنيه. هتجيب عشان تقطع، هاتلك نص متر يقطع منه حتت كده صغيرة على قد اللحام اللي انت محتاجه، وتقوم حاططها كده اهو، وبالكاوية تقوم دايس عليها يغرز السلك جوه. بصوا كده يا جماعة، شايفين الكاوية عامل فيها ايه؟ سنة سنة. حط المكوة هتغرز السلكة، يقوم سايح عليه ايه من الاطراف بتاعته كده. ده بيبقى اقوى كمان من الفبر اللي انت بتسيحه عند الراجل، اللي بقى ان انت بتعمل له دعم. الحديد لما بيخش في الفبر اكنك انت كده ايه، يعني صلبته جامد، رجعت له كفاءته تاني. فاهمين؟ بصوا يا جماعه، هي كده بدأت تمسك اهي. بصوا، هتفضل بقى ماشي كده ايه، تحطها كده على الشرخ وتيجي بقى ايه على الاطراف كده الاول عشان تمسك معاك. تبدأ تديها بنط كده على الاطراف. طبعا متنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة، وتابعوني هوريها لكم دلوقتي اول ما اخلصها عشان ما اطولش على حضراتكم الفيديو. ودلوقتي يا جماعة ادي خط اللحام اللي انتوا كنتوا شايفينه، ودي السلكة غرزت اهي جوه الفبر. وبعد كده هبدأ اصنفر الكلام ده شوية، وبعد كده هشوف حتة فبر من نفس نوع الاكسدام او افيس بلاستيك، واللي احنا الافزان اللي احنا بنجيبها ديت، واسيحه برضو بالمكوى عليه وامحر بقى الكلام ده. كده احسن ما تلحم الفبر بالفبر سخونية، هيجي اي لمسة هتطقم. لكن دلوقتي السلكة زي ما انتم شايفين اللي انا وريتها لكم دخلت جوه، وبقت عاملة دعم للاكسدام، ومسك وبقى جميل، ومن بره شياكة زي ما هو، ما حصلوش حاجة ولا البوية بتاعته اتأثرت. وامشوا على هذه الخطوات. حتة السلك والمكوى يعني تكلفة لا تذكر، أحسن ما ترمي صدام أصلي، قشرة أصلي منه، النهاردة يعمل له 2000 جنيه ولا حاجة. فأنت لميت الموضوع بكل سهولة كده. وطبعا ما تنسوش بقى الاشتراك في القناة. شكرا.